السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنبداو في الدرس الأول ديال الرياضيات، المستوى أولى إعدادي. هذا الدرس هذا اللي هو les opérations sur les nombres décimaux، العمليات على الأعداد العشرية. شنو كنقصدوا بالأعداد العشرية؟ اللي هما أي عدد فيه فاصلة. مزيان. دابا القاعدة الأولى اللي خصنا نعرفوا دابا اللي هي أنه في أي عملية ما كيكونش فيها أقواس، أي عملية ما كيكونوش فيها أقواس وفيها فقط الجمع والطرح، راه كنبداو من اليسار لليمين. مزيان. دابا أي عملية ما فيهاش أقواس وفيها فقط الجمع والطرح كنبداو الحساب ديالنا من اليسار لليمين. غنشوف واحد المثال اللي هو هذا: A est égal 2,2 plus 3,1 plus 3,2 moins 4,1. مزيان. دابا شنو كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا انه عندنا هنا الجمع والجمع والطرح. هادشي اللي عندنا الجمع والطرح، الجمع اللي هو addition والطرح اللي هو soustraction. ملي كيكون عندنا الجمع والطرح فقط، شنو كنديرو؟ كنبداو العملية ديالنا، كنبداو الحساب ديال العملية ديالنا من اليسار لليمين. مزيان. دابا شنو غنديرو؟ قلنا من اليسار لليمين، اذا غنجمعوا 2.2 زائد 3.1 في الاول. ها هو، ها هي كما كنلاحظوا هنا، كما كنلاحظوا جمعنا 2.2 زائد 3.3، 3.1 ولقينا 5.3. مزيان. زائد هاد 3.2 اللي هنايا، ها هي ما حسبناهاش، وهاد 4.1 ما حسبناهاش، حطيناها كما هي، حيت كما قلنا خصنا نبداو من اليسار لليمين، بمعنى غنجمعوا هادو هو الاول، عاوتاني دابا غنجمعوا هذا وهذا. مزيان. ها هو غنشوفوا شحال عطاتينا، عطاتينا هنا 8.5 ناقص 4.1، وغنجمعوا الثاني 8.5 ناقص 4.1 اللي هي 4.4. كما كتلاحظوا هنايا بدينا من اليسار لليمين، حسبنا هذا وهذا، من بعد ثاني حسبنا هذا وهذا، من بعد عاوتاني حسبنا هذا وهذا، وشفنا شحال لقينا. والعملية هكا تحط ليه في الامتحان، ما كنحطوش بحال هكا، ما كنحطوش هادو، ما كنحطوش هادو. هذا هاك للشرح، انا هذا حطيته لكم هنا هكا شرح. مزيان. دابا هكا كتحط العملية، هذا هو الجواب ديالك. ملي يقول لك حسب لي بحال هادي كتحسب بحال هكا، كنحسبوا 2.2 زائد 3.1، كنحطوا المجموع هنايا، عاوتاني كنديروا 5.3 زائد 3.2 وكنحطوا المجموع ديالهم هنايا، وعاوتاني كنديروا 8.5 ناقص 4.1 وكنحطوا المجموع ديالنا هنا. مزيان. غنشوفوا واحد المثال اخر اللي هو B، غنديروا نفس الطريقة. عاوتاني هنا شنو عندنا؟ عندنا الطرح والجمع والطرح والطرح. دابا شنو غنديرو؟ غنبداو عاوتاني من اليسار لليمين، بمعنى غنديرو 3.1 ناقص 2.2، ها هي اللي كتعطينا 0.9 زائد 5.5 ناقص 3.2 ناقص 1.4. عاوتاني دابا شنو غنديرو؟ هنا غنحسبو عاوتاني من اليسار لليمين، ها هو غنبداو عاوتاني بهادي 0.9 زائد 5.5، ها هي كتعطينا 6.4 ناقص 3.2 ناقص 1.4. مزيان. دابا عاوتاني هنا غنديرو حتى هو من اليسار لليمين، ها هي عطاتنا 6.4 ناقص 3.2، لقينا 3.2 ناقص 1.4، واخيرا كنلقاو النتيجة ديالنا شحال كتساوي. وفي الاخر كيفاش كنكتبوها في الامتحان؟ كنكتبوها هكا. مزيان. هنا كنشوفوا عندنا الطرح والجمع والطرح والطرح. اذا ملي كيكون عندنا الجمع والطرح فقط كنديروا من اليسار لليمين، كنحسبوا هادي ناقص هادي ها هي، عاوتاني كنديروا هادي زائد هادي ها هي، عاوتاني كنديروا هاد 6.4 ناقص 3.2 ها هي، عاوتاني كنديروا 3.2 ناقص 1.4، كنديروا جوج بجوج. ها هو ملي كنديروا هادي ناقص هادي كنحطوا الجمع هنا، هادو كنحطوهم كما هما ما كنبدلو فيهم والو. عاوتاني كنديروا عاوتاني هذا زائد هذا، هي كنحطوا هنا الجمع ديالهم، وهادو عاوتاني كنحطوهم كما هما. صافي. هكا كنديروا ملي كيكون عندنا الجمع والطرح فقط. مزيان. هنا غنشوفوا واحد كيفاش اننا نحسبوا مثلا واحد العملية اللي فيها مثلا ناقص مثلا، فاش كنقولوا مثلا ناقص A ناقص B شحال غتكون كتساوي لينا؟ دائما ملي كتلقى ناقص واحد العدد ناقص واحد العدد اخر راه كيساوي، كنديروا ناقص وكنديروا الجمع ديال دوك الاعداد. ها واحد المثال، عندنا مثلا ناقص 2 ناقص 3، كنشدو كنديرو ناقص الجمع ديال هاد الاعداد هادو. ها هو كنديرو ناقص الجمع ديال 2 زائد 3 اللي هي كتساوي لك ناقص 5. حتى هنا عندنا ناقص 4 ناقص 6، كنشدو هاد ناقص هادي كنديرو هكا، كنديرو ناقص وكنحلو قوس وكنديرو الجمع ديال 4 زائد 6، اذا كتساوي لك هنا ناقص 10. عاوتاني نفس الطريقة في ناقص 5 ناقص 2، كنشدو كنديرو تساوي ناقص وكنحلو قوس وكنديرو الجمع ديال هاد الاعداد 5 زائد 2 اللي كتساوي لنا ناقص 7. مزيان، غنشوفوا واحد الشكل اخر. مثلا ملي كيكون عندنا مثلا الضرب، ملي كيكون عندنا زائد ضارب ناقص، واحد العدد فيه زائد ضارب واحد العدد فيه ناقص، راه دائما كنلقاو في النتيجة ناقص. مزيان، بحال مثلا هنا واحد l'exemple، واحد المثال، هنا عندنا 2، هنا زائد 2، واخا ما كنكتبوش زائد راه هذه كتسمى زائد 2. هنا عندنا 2 ضارب ناقص 3، 2 ضارب ناقص 3 كنلقاو تساوي ناقص 6. مزيان، هنا شنو قلنا؟ عندنا ناقص، عندنا هنا زائد ضارب ناقص كيعطينا ناقص. عاوتاني هنا ناقص 5 ضارب 2، عندنا ناقص ضارب زائد اللي هي ناقص، وكنديرو 5 ضارب 2 اللي هي 10. دائما فاش كيكون عندك واحد العدد فيه ناقص وكنضربوه في واحد العدد اللي فيه زائد، راه دائما في النتيجة كنلقاو ناقص. عاوتاني هنا ناقص 2 ضارب 4 كنلقاو تساوي ناقص 8. مزيان، دابا عاوتاني غنشوف واحد الشكل اخر، ملي كنلقاو واحد العدد فيه ناقص ضارب واحد العدد اخر فيه ناقص، راه في النتيجة كنلقاو زائد. ها مثال، مثلا ناقص 2 ضارب ناقص 3، ناقص 2 ضارب ناقص 3، قلنا هنا فيها ناقص ضارب ناقص، إذا غتكون زائد اللي كتساوي لك 6. عاوتاني هنا ناقص 5 ضارب ناقص 2 كتساوي 10. صافي، دائما ملي كيكون عندك هنا ناقص ضارب ناقص راه كتكون زائد. عاوتاني هنا ناقص 2 ضارب ناقص 4 راه كتساوي لك هنا زائد 8. هادي كتبوها عندكم في الدفتر وعقلوا عليها مزيان، هادشي راه غتحتاجوه بزاف في هاد العمليات هادو اللي كنديرو. مزيان، دابا غنمشيو للقاعدة رقم 2. شنو كتقول القاعدة رقم 2؟ كتقول لك بلي أنه في واحد العملية ما كيكون اللي ما فيهاش أقواس ولكن فيها الضرب والقسمة والجمع والطرح، راه دائما كنبداو هو الأول كنحسبوا الضرب والقسمة، عاد كنمشيو كنحسبوا الجمع والطرح. صافي، دائما فاش كتكون عندنا واحد العملية ما فيهاش أقواس وفيها les multiplications بمعنى الضرب و les divisions بمعنى القسمة وفيها الجمع والطرح، راه كنبداو دائما on commence par les multiplications، كنبداو دائما بالضرب وبالقسمة عاد كنمشيو للجمع والطرح. غنشوفوا مثال هنا في هذا المثال هذا شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا ان هنا الجمع، هنا الطرح، هنا الضرب، وهنا القسمة. شنو قلنا؟ ملي كنلقاو واحد العملية ما فيهاش اقواس وفيها الجمع والطرح والضرب والقسمة، هنا كنبداو بالضرب والقسمة، دائما كنبداو بالضرب والقسمة. حنا غنشوفوا مثال، ها هو عندنا كنبداو بالضرب وبالقسمة في نفس الوقت، الضرب والقسمة، ما كنبداوش بالجمع والطرح وما كنبداوش هنا بهذا الجمع هذا، كنبداو بالضرب والقسمة هو اللي كنحسبوه هما الاول. مزيان، هنا هاد 2.2 كنحطوها بلاصتها، هاد زائد كنحطوه بلاصتو، 3.1 كنحطوه بلاصتو ما كنحسبو والو، هاد ناقص حتى هو كنحطوه هنا ما كنحسبو فيه والو. علاش؟ حيت كنحسبو هو الاول هاد الضرب هذا اللي هنا 2.1 ضارب 1.3 اللي كتساوي لك 2.73 زائد، ها هو عاوتاني كنحسبو هاد القسمة هادي 16.12 قسمة 3.1 اللي كتعطيك هنا 5.2. مزيان، دابا كنجيو لهاد العملية هادي هنا شنو كنلاحظوا؟ هنا عندنا الجمع والطرح والجمع. شنو قلنا في القاعدة الأولى؟ ملي كيكون عندك الجمع والطرح والجمع راه كنبداو من اليسار إلى اليمين. ملي كيكون عندنا فقط هنا الجمع والطرح والجمع راه كنبداو من اليسار لليمين، بمعنى نحسبوا هذا زائد هذا هو الأول، ها هو كتساوي لك 2.2 زائد 3.1 اللي هي 5.3 ناقص هذه 2.73 زائد هاد 5.2، ها هي. مزيان، دابا شنو عندنا؟ عندنا هنا شنو قلنا؟ عندنا هنا ناقص، عندنا هنا الطرح والجمع، الطرح والجمع. ملي كيكون عندك هنا الطرح والجمع راه قلنا كنبداو عاوتاني من اليسار لليمين، اذا غنديرو هاد 5.3 ناقص 2.73 هكذاك، اذا كنلقاو بلي كتساوي 2.57 زائد هاد 5.2، ها هي 5.3 ناقص 2.73 تساوي 2.57 زائد هاد 5.2. مزيان. دابا كنحسبو عادي، هادي كنحسبو عادي حيت صافي اللي كتساوي لك في الاخر 7.77. اذا النتيجة اللي غنلقاو هي هادي. صافي مزيان. شنو قلنا؟ عقلوا مزيان انه فاش كيكون عندنا الجمع والطرح والضرب والقسمه، راه دائما كنبداو بالضرب والقسمه، هما الاول كنحسبوهم، هو الاول كنحسبوهم. كنحسبوا الضرب فين ما كيبان لينا الضرب كنحسبوه، وفين ما كتبان لينا القسمة كنحسبوها. عاد ديك الساعة ملي ما كيكونش عندنا الضرب والقسمه، كيكون عندنا فقط الجمع والطرح، راه كنبداو من اليسار الى اليمين. مزيان. عاوتاني هنا القاعدة الثالثه، ملي كيكون عندنا الاقواس وكيكون عندنا الضرب والقسمه والجمع والطرح، راه كنبداو هو الاول ما بداخل الاقواس، كنبداو هو الاول بما في داخل الاقواس. مزيان. مثلا غنشوفوا هذا المثال هذا، عندنا هنا الضرب، عندنا هنا الطرح، عندنا الجمع، عندنا الاقواس، وعندنا هنا الطرف داخل الاقواس، وعندنا هنا الجمع. شنو قلنا؟ دائما كنسبقوا ما بداخل الاقواس. ها هو غنحسبوا ما بداخل الاقواس هو الاول. كنمشيو حنا كنشوفوا هنا ما كيهمناش هادشي اللي خارج القوس، ما كيهمناش، حنا كنشوفوا داكشي اللي في داخل القوس هو باش كنسبقوا. شنو كنديروا في داخل القوس؟ كنقلبوا على الجمع والطرح والقسمه والضرب. الا لقينا القسمة والضرب كنسبقوا بها هو الاول في الداخل ديال القوس. اذا هنا شنو عندنا الداخل ديال القوس؟ شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه الضرب. اذا غنسبقوا بهادي 2.2 ضرب 1.2 هو اللي غنسبقو غنحسبوه. مزيان. ها هو هنا حطينا هادشي كامل كما هو، جينا حتى لهنا، هادي هي اللي حسبناها 2.2 ضارب 1.2 اللي كتعطينا 2.64. مزيان. هنا شنو كنلاحظوا هنا في هذا السطر هذا، في هذا السطر الثاني عندنا الضرب وعندنا الطرح وعندنا الجمع وعندنا الجمع وعندنا الطرح وعندنا الجمع، ولكن شنو غنديروا؟ قلنا كنسبقوا بما بداخل الاقواس، ما بداخل الاقواس. هذا داخل الاقواس كنشوفوا واش فيه الضرب والقسمه، لا ما كاينش، ما عندناش الضرب والقسمه. اذا شنو غنديروا؟ غنسبقوا من اليسار لليمين، في الداخل ديال القوس غنسبقوا من اليسار لليمين. اذا هنا غنديروا 2.2 زائد 3.1 هي باش غنسبقوا، 2.1 زائد 3.1 هي باش غنسبقوا. ها هي. اذا خلينا كلشي كما هو، جينا حتى لهنا هادي اللي حسبنا 2.1 زائد 3.1 اللي كتساوي 5.2. مزيان. عاوتاني في هذا السطر هذا غنسبقوا ما بداخل الاقواس، اذا غنسبقوا هذا الشيء غنحسبوا هذا اللي عندنا في داخل القوس، ها هو 5.2 ناقص 2.64 هكذا. اذا 5.2 ناقص 2.64 اللي كتساوي 2.56، 2.56 كما قلنا كنسبقوا بما بداخل القوس. مزيان. اللي هو 5.2 ناقص 2.64 تساوي 2.56. هنا دابا ما عندناش القوس في هذا السطر هذا، ما عندناش القوس. اذا شنو غنديروا؟ ملي ما كيكونش عندنا القوس كنسبقوا بالضرب ولا القسمة، كنشوفوا واش عندنا الضرب ولا القسمة. هنا شنو كنلاحظوا؟ هنا كنلاحظوا انه عندنا هنا الضرب والقسمه، ها هي عندنا هنا الضرب، كنلاحظوا انه عندنا هنا الضرب. اذا غنسبقوا بهذه ديال الضرب، غنسبقوا بالضرب هنا 2.2 ضرب 3.2 اللي كتساوي 7.04، وهذا الشيء الاخر كامل كنحطوه كما هو. دابا في هذا السطر هذا شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا انه عندنا الطرح والجمع فقط. اذا ملي كيكون عندنا الطرح والجمع شنو كنديروا؟ كنسبقوا من اليسار لليمين. اذا غنسبقوا بهاد 7.04 ناقص 2.1، ها هي كتساوي 4.94، وهذا الشيء الاخر كنحطوه كما هو. عاوتاني هنا عندنا الجمع فقط، اذا غنسبقوا من اليسار لليمين اللي هي 4.94 زائد 2.56، ها هي اللي كتعطينا 7.5 زائد 1.1. ودابا كنحسبوا عادي اللي كتساوي لك 8.6. اذا هذه الطريقة هذه هي اللي كنحسبوا بها. دائما كنمشيو بواحد الطريقة اللي هي كنسبقوا بالاقواس هو الاول، كنحسبوها بداخل الاقواس. فاش كنخرجوا من القوس كنسبقوا بالقسمة والضرب. فاش ما كتكونش عندنا القسمة والضرب، فاش كيكون عندنا فقط الجمع والطرح، كنسبقوا من اليسار لليمين.